فايت كاين لكم بلي راه تنلبس غير البيض في الصيف، ولكن الصراحة هذا الصيف باغي نجرب حوايج جداد والوان جداد اللي غيخلوني نكتشف احسن الوان اللي تيجيو معاه. وهذه هي اول مرة غنجرب فيها لون بحال ماك، ولكن في الاخر جات نتيجة اللي واعرة وعجبتني الصراحة. داكشي باش خديت الثوب طويطو، طراسيت الفاز ديال القدام والفاز ديال اللور، قطعتهم بجوج، تبعتهم les manches تا هما طراسيت عليهم وقطعتهم. اما بالنسبة للشورت فراه طويت الثوب على جوج، حطيت عليه patronage، طراسيت الفاز ديال القدام والفاز ديال اللور، قطعتهم بجوج. عاد وجدت ال ceinture اللي غيكون فيها لاستيك، واخر حاجة هي الجيب. ومن بعد ما وجدت هادشي كامل في الفصاله، دابا جا الوقت ديال الخياطة. واول حاجة غنبدا بها هو التيشيرت. مونطيتو من الكتاف، ركبت ليه ال col ديالو، ركبت ليه les manches وجمعتو من الجناب. اما بالنسبة للشورت فراه جمعت الفاز ديال القدام، ركبت ليه الجيب ديالو، عاد تبعتو الفاز ديال اللور وجمعتو من الجناب. واخر حاجة ركبتها هي ال ceinture اللي غيكون فيها لاستيك. عاد من بعد جيت باش اني نركب لي لاستيك ونفينيه وندوز على داك ال surpiquage باش ما يتثناش لينا في وسط الباندا ديالو. من بعد ما ساليت لي لاستيك فينيت الجيب تا هما، واخر حاجة خليتها هو l'ourlet ديال الرجل اللي تحت. اما بالنسبة للتيشيرت فراه اول حاجة بديت بها هو l'ourlet ديال les manches، ساليتو، عاد دزت l'ourlet.